أي يا يو يي لا يستحيي يا أيها أي يا يو يي لا يستحيي يا أيها أي يا يو يي لا يستحيي يا أيها إياك نعبد وإياك نستعين والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين إنك ميت وإنهم ميتون وكل شيء أحصيناه كتابا